خايبة عطلت شني او لحد هاللسان هذا. خايبة هو بيت. تعاي ولد تعاي. اخ تعاي خايبة ايدك والصخره الهالشوفه. لك اليوم اموتك تموت، يعني صدق راسبه. لا. اليوم ابهذلك اليوم. بابا لا، فهمني بس فهمني بابا، مو بيدك بالنعال. اعطيني النعال. وش يموتك يشرب من دمك. وعادي مثلا شو اسوي؟ يلا ها، شو قاعدة قدامك؟ ابغى السؤال حاسكت. اي سكتين. ايش حدش الا قل لي بابا عليك. يلا خل نروح البيت الا قل له. جلوس قيام وقعتي. يابا شنو شكو؟ خايب من حبايه بمجاميزك. شوف فروخك تضحك عليك ولك. وانت ليش ما بدلت هسه؟ يلا مشي نبدل واحكي المدرسة. انا ما عندي تشبيه يلا. هاي تربيتك خايب، هاي تربيتك دول ول ول مال صخر الهالشوفه هاي شلون جهامه. إيه. يلا رقية امشي استعجلي، وشاي من بدايتها وش عم نوصل شلون؟ يا ابوي ولك يا ابوي، اخ اخ اقول لك ابوي، انا راح اخذ هاي الفرخه وياي واطلع هنا شوية نتمشى. خوش؟ بس دير بالك علي يابا. ان شاء الله. امشي امشي. ها. شنو تقول لي فرحان دجاج يمك؟ ها شوف. سميني مرة معدله. بدي اسد حلقك لا لطمك على هالحلق. باوعوا لك هاي تربيتك، هذا لسانها هاك. هو عليه من طالعين طالعين عليه. حبايه بهالجهامه هاي. جماعة طلعت ما تمشي. خايبة عطلت شني او لحد هاللسان هذا. خايبة هو بيت. تعاي ولد تعاي. اخ تعاي خايبة ايدك والصخره الهالشوفه. إيه. وانا اوديك يدي. عمي للهاي للالعاب هاي. للالعاب؟ سوي لكم. انت خايبة شنو هاللسان هذا؟ ثانية انا طلعت الاولى وانت طلعت من باربعة، بابا شو راح يخلصك من يمه؟ حتى لو طلعت باربعة يعني شو اسوي مثلا؟ شو اسوي؟ وش يموتك يشرب من دمك. وعادي مثلا شو اسوي؟ يلا ها، شو قاعدة قدامك؟ ابغى السؤال حاسكت. اي سكتين. ايش حدش الا قل لي بابا عليك. يلا خل نروح البيت الا قل له. حبيبتي رقية يا عمري، هسه قامت متوازة تقولين. شي اكيد بتوازي اقول عاد مرة ثانية تقولين. انا حبيبتي رقية. خايبة دمشي امشي. ماشي. شنو هي؟ تعبت يا الله تعبت. خايبة شمالك مريج. جدي خلنا نروح نلعب هناك، ايش مالك؟ خايبة وليش جاء ابوك شماله حارمك من الملاعب، ما تقولي لي ما تحاكنه. امشي دمشي يلا امشي. يلا خايبة لا تتعورين لا تتعورين بنيتي. اخ اخ يد على كيف على كيف يدي على كيف يدي على كيف. تعاي بهاي بخايبه بهاي الخرقة الصغيرة، انت رايحة لهاي الكبيرة. هاي مكسورة. خايبة يدي اوف اوف. ولك تتعورين ولك تتعورين يدي. تعاي يلا تعاي بويا تعاي مشينا تعاي. خايب ولك تتعورين خايبة صخرة. رقية صبري رقية. رقية رقية حبابة لا تقولي لي بابا، والله انا بعدين اقول له وش تردين اعطيك. يلا تمام. بابا. هلا بابا، هلا بالشاطرات، هلا هلا حبيبتي، هلا بابا. شنو هسه جيت؟ اي بابا. اي بابا. يلا روح بدلن وارتاحن يلا. بابا لا. اي راح نروح بدل بابا. شكو؟ لا بسلامتك. هلا بابا. هذا ابوك. ايش بيك يابا؟ طفيل يا هلته. ها ولك. شنو هي هاي؟ هاي اشتريت لعبه، هاي جاي اشتريتها لهال. شنو تشتري لي هاي؟ لعبه هاي؟ استغفر الله ربي واتوب اليه. ها جدي، ها شوف شنو بنياتك هي من المدرسه. اي جن عمي، جن جن. نعمه، اقعد اقعد اقعد، وخري جدي، وخري وخري. خايب هن قطرتين ماي، ايش مالك زنجري تقعد؟ استغفر الله ربي، استغفر الله. هاي بنيتك تعبتني وعذبتني. ايش فيها؟ ما تقول لي ايش ملاعيب، فيها؟ كأنها ما شايفه ملاعيب. هاي ايش ماله؟ خربته؟ خربته؟ نعمه. غير انت تبحوش بيه النهار كله تبحوش بيه. اوف أوف، ما تصير لك چاره. ها. طلعت شوف. راسبه وشقت الشهاده. بابا. لا. مو كذابه ولا كذابه، انا صحيح. اي بابا، طلعت راسبه اي. لك انا تعبت عليك، لك اليوم وموتك تموت، يعني صدق راسبه. لا. اليوم ابهدلك اليوم. لا بابا لا، افهمني بس افهمني، بابا مو بيدك، بالنعال. اعطيني النعال. هذا شنو؟ ها شنو؟ ها ولك ايش لقيت؟ شنو هالجبل؟ هاي وقف ولك دوقف، ايش مالك انت؟ ولك انت ايش مالك؟ ايش مالك؟ ايش لقيت بالنعال؟ جقاره. ها ولك هاي تربيتك. شنو منين جقاره؟ منين جقاره؟ جيبها جيبها. بابا بس خليني افهمك. جيبها جيبها خايب. عوفني. جيبها. عوفني بس عوفني. عوفي، امشي، خبصت البيت انت وفروخك، لا بارك الله بيك. هلا، نحبكم هواي، نموت عليكم حبايبي الغاليين. سووا like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس ووصلونا لل5 مليون، راح نوصل بقى 20,000 إن شاء الله. بصراحة بصراحة نسوي لكم حاجة كبيرة. يلا bye bye يدي، bye bye. bye bye. لا ما ضربته، لا لا ما ضربته، لا هيك خطر ما ضربته. يلا يلا. شنو هسه؟ ما قلت ايش اسمه، خليني اقول لك بابا.